حسين. يا معود اخويا ابو الغيرة، اي على الاقل كانت تحط هاي المصيبة بصندوق السيارة. هاي يا مصيبة اختي. لك عيني هاي الراسين باشا اللي حاطهم يمي، اويلي وجماله حتى تنظيف ما منظف لك اياهم. يا معودة اللي بعد كم ساعة راح يصير مثل الفستق يلوق لهالحلق. كافي كافي، بعد شوية ان شاء الله راح تقولي ايش قد رقم تليفونك مو؟ العفو اختي، والله دا الشاقة، بس شو اسوي؟ مرتي تريد مني جدر باكة نمحطها سوية ونتباكى، اني ضيع شروخه وباكة وبن طوبان متعجب علي يابا.